بسم الله الرحمن الرحيم. أجرنا من النار يا أبد يا سند يا صمد. أجرنا من النار يا بصير يا ظهير يا كبير. أجرنا من النار يا مجير يا منير يا خبير. أجرنا من النار يا كافي يا شافي يا معافي. أجرنا من النار يا مجير يا حليم يا كريم. أجرنا من النار يا حنان يا منان يا دليل. أجرنا من النار يا مبيد يا بدود يا معيد. أجرنا من النار يا رفيع يا منيع يا بديع. أجرنا من النار يا ملك يا قدوس يا سميع. أجرنا من النار يا مدرك يا مهلك يا منتقم. أجرنا من النار يا شامخ يا بازخ يا مرتاح. أجرنا من النار يا مفرج يا ناصر يا منتصر. أجرنا من النار يا منعم يا مفضل يا متكرم. أجرنا من النار يا مصور يا مفيد يا مؤمن. أجرنا من النار يا محسن يا مجمل يا متفرد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من
فضله والله واسع عليم. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم إني أعوذ بك من الكسل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الهرم وأعوذ بك من البخل. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. أجرنا من النار يا أبد يا سند يا صمد. أجرنا من النار يا بصير يا ظهير يا كبير. أجرنا من النار يا مجير يا منير يا خبير. أجرنا من النار يا كافي يا شافي يا معافي. أجرنا من النار يا مجير يا حليم يا كريم. أجرنا من النار يا حنان يا منان يا دليل. أجرنا من النار يا مبيد يا بدود يا معيد. أجرنا من النار يا رفيع يا منيع يا بديع. أجرنا من النار يا ملك يا قدوس يا سميع. أجرنا من النار يا مدرك يا مهلك يا منتقم. أجرنا من النار يا شامخ يا بازخ يا مرتاح. أجرنا من النار يا مفرج يا ناصر يا منتصر. أجرنا من النار يا منعم يا مفضل يا متكرم. أجرنا من النار يا مصور يا مفيد يا مؤمن. أجرنا من النار يا محسن يا مجمل يا متفرد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون يمحق الله الربا ويربي الصدقات فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته اللهم إني أعوذ بك من الكسل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الهرم وأعوذ بك من البخل اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت